صار؟ رجعت لكم بفيديو جديد. اليوم بدي اعمل لكم وصفتين سهلين لتطويل الشعر. اول وصفة عندي انا بحاجة ل نص كوب زيت زيتون، بدي كمان بذور البصل، هيدول البذر تبع البصل بيكون لونه اسود، بدنا منهم ملعقة كبيرة مطحونة شوي، يعني مطحونين نص طحن. ما بدي اطحنها على الكامل تصير مثل البودرة، لا مثل ما عم تشوفوا انتو لما عم اتركها ليكم عم تلاقوا البودرة تبعيتها. يعني بدكم تحطوها بالميكسر او بالمطحنة وتطحنوها نص طحنة بس. اوكي، هيدا اللي بنعوزه بس للوصفة الاولانية. وهلا قبل ما نبلش، اللي عم بيشوفني لاول مره بليز ما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب وشير وتفعلوا الجرس ليوصلكم كل شيء جديد. وهلا خلينا نبلش بالوصفه. يلا، اول شيء مثل ما شايفين عندي مرتبين، مرتبين ضغط، انغسل وتعقم وتنشف منيح. هيدي نقطة كتير رئيسية، انه قبل ما نحط الزيت وقبل ما نحط المكونات تاعولنا لازم المرتبين يكون ناشف 100%. ما بدي ولا نقطة مي بقلب المرتبين. ليه؟ لانه اذا كان في نقطة مي الزيت بيعفن وبينتزع دغري معكم. اوكي، فانتبهوا بليز من هيدي النقطة. لكن بدي احط اول شي ملعقة وحدة من بذور البصل النص مطحونة، ملعقة كبيرة أكيد، ملعقة طعام. بدي أحط معها، بما إنه نحن عم نساوي هيدا الزيت للشعر، أنا بفضل يكون الزيت زيت زيتون. بدي أحط معها نص كوب زيت زيتون. وإذا نحن عم نعمل أكتر من هيدي الكمية، مثل عم نعمل ملعقتين كبار بذور البصل، أكيد بنحط كوب واحد زيت زيتون. أوكي، وبدنا هلا نحركهم. مثل ما شايفين البصل هون، بذور البصل كيف عاملة على أسود. أوكي، وبدي سكر المرتبين. وصفة كتير سهلة بس فوايدها ومنافعها كتير كبيرة. هذا صار عندي زيت بذور البصل، بدنا نحطه أكيد. أنا كتبت عليهم زيت بذور البصل مشان بعمل كتير زيوت، فأمرار بيكون الزيوت لونها مثل بعضها. هلا هيدا مبين، بس في كمان زيت الحبة السوداء بيكون قريب منه، مشان هيك بكتب على كل مرتبين شو هو الزيت. اوكي، مثل ما شفتوا. وهيدا بدنا نلفه بمنشفة ونحطه بمكان ما يجي شمس ولا ضوء ابدا. اوكي، يعني انا بدي المرتبين يكون ملفوف منيح، وينحط بمكان يا بالخزانة، يعني ما يجي لا ضوء ولا شمس لمدة 40 يوم قبل الاستخدام. اوكي، 40 يوم. بعد ال 40 يوم بدنا نشيل الزيت من المرتبين، نحطه بشاشة ونعصره كتير منيح، يعني قد ما فيكن عصروا الشاش. عرفتوا هيدي الشاش مثل هيك فوطة بيضة بيشتروها، انا بشتريها من الصيدلية عادة. بتحطوها وبتحطوا الزيت فيها وبتعصروا قد ما فيكن لتستخرجوا كل شي زيوت وبذور هيك طالعة البودرة منها. اوكي، انتوا بتصيروا بتحسوا انه الزيت هيك بلش ينزل اللون الاسود منه. اوكي، هيدي بالنسبة للوصفة الاولى. هلا طريقة الاستخدام بعد ال40 يوم، اكيد مثل ما شرحت لكم لازم نعمل اول شي بعد ال40 يوم بصير صالح، مثل ما قلنا صالح للاستخدام. نستعمله 3 مرات بالاسبوع، ندهن فيه فروة الراس والشعر واطراف الشعر، بنتركه ساعتين او اذا بدكم 3 ساعات، ومن بعد منا بنغسل شعرنا بالشامبو.
اكيد لما نحطه بالخزانه كل يومين افتحوا المرتبين، او ما ضروري تفتحوا هيدي الفوطه اللي مغلفينه فيها. انا عاده ما بفتحها، بس برج المرتبين كتير منيح، برجع بحطه محله، يعني بحط المرتبين بالخزانه. اوكي، هيك بنكون انتهينا من الوصفه الاولى. هلا بدنا نعمل الوصفه الثانيه. هلا عندي الوصفه الثانيه لتطويل الشعر. انا بحاجه ل زيت الثوم، ما تستغربوا ثوم بس ريحته حلوه يعني هيدا. اوكي، زيت البصل وزيت اللوز الحلو. وصفة كمان عن جد كتير مفيدة، بتطول الشعر، بتغذي الشعر، بتنبت الشعر. أمرار الوحدة بس لتكون مثلا مولدة وهيك في شعر كتير بهر، فبيرجع بنبت لها كل شعرها. أمرار بتكون الوحدة مريضة مثلا، أو مرأة بظرف أو هيك، فبهر الشعر. وهيدي الوصفة كتير مفيدة. لكن بدنا نحن لهيدي الوصفة أكيد لازم معداتنا وكل شيء يكون ما في ولا نقطة مي، مثل ما قلنا بالفيديو بالوصفة الأولانية. بدي لكن هلأ ملعقة كبيرة من زيت الثوم، بدي كمان ملعقة كبيرة من زيت البصل، هلا هنتو اذا بتشمون اكيد في ريحه ثوم وفي ريحه بصل، يعني هيدا طبيعي. بس بعد الحمام والشامبو هيدا كله بيروح. وبدي كمان ملعقه كبيره من زيت اللوز الحلو. فيكم تحطوا انتو زيت خروع كمان كتير مفيد، بس انا بما انه حطيت زيتين قوية كتير لتطويل الشعر ولتقويه الشعر، الثوم والبصل، حبيت احط زيت لوز حلو. نرجع بنخلط الزيوت شوي مع بعضها لتتجانس كلياتها. وبدي احطهم بمرتبين نضيف معقم ناشف على الاخير، ما في ولا نقطة مي. عم برجع اعد لكم اياها لانه كتير مهم وكتير ضروري، احسن ما يروح شغلكم. حرام يعني تتعبوا بالوصفة وترجعوا بعدين اذا كان فيها نقطة مي المرتبين انه تنتزع الوصفة كلياتها. فمشان هيك معلي تحملوني شوي. عم شديد بهالشغلة عليكم. اوكي، بدنا نحطهم بمرتبين. هلا انا برجع بعمل شوي قدهم لا ينتلى المرتبين، بس حبيت فرجيكم النتيجة. هيدا زيت البصل والثوم واللوز الحلو لتقوية وتطويل وانبات الشعر وتغذية الشعر. هيدول 3 زيوت مع بعضهم عن جد رائعين، كتير حلوين وكتير مفيدين. لازم تجربوهم وتشوفوا النتيجة. وهيك بكونوا زيوتنا صاروا جاهزين. مثل ما قلت لكم هيدا بعد 40 يوم. بس الزيت هيدا الثاني فيكم تستعملوه دغري، ما في شيء لانه هيدا بده ينقع فيه، ففيكم تستعملوه دغري. هيدا زيت البصل والثوم تستعملوه 3 مرات بالاسبوع او مرتين بالاسبوع. بينترك على الشعر اكيد ساعتين او 3 ساعات، او اذا حبيتوا اكثر كمان تخلصوا اموركم البيت، بتعرفوا انتم والولاد والطبخ وهيك، بترجعوا بتفوتوا بتعملوا ريلاكس، بتتحمموا بتظبطوا وضعكم. اهم شيء تعملوا اهم شيء تساووا شامبو كتير منيح، لانه نحن هون عنا زيت بصل وثوم، ما تنسوا تعرفوا يعني انتم الريحه كيف بتكون. فهيك بكون خلص الفيديو. بس قبل ما ودعكم بدي فرجيكم كم شغله مشتريات جديده جبتها اليوم، ورح لكم شو بدنا نعمل فيها. وهلا بدي فرجيكم مشترياتي لليوم. اليوم اشتريتهم. نحن عنا بعد بكره الخميس عنا تسكير شامل بالبلد، يعني عنا 10 ايام ما رح نقدر نتحرك من البيت. فرحت جبت هيك تعرفوا هيك كم غرض، مشان ما معقول يضلني 10 ايام ما ساوي شيء يعني. فجبت اول شيء المريميه. هيدول بدنا نبلش
عليت لكم الكاميرا شوي. بدنا نبلش نعمل فيهم زيوت عادية بالبيت. يعني بدل ما نروح نشتري نحن الزيت من العطار، نحن حنبلش نعمل الزيوت العادية، مش الزيوت المعطرة، الزيوت العطرية، الزيوت العادية، اوكي، اللي بنستعملها للبشرة وللشعر ولكل شيء. فرح نعملها بالبيت مع بعض. هيدي المريمية، هيدا اكليل الجبل، بحط لي عليهم العطار الاسامي. جبت كمان بودرة سدر، بودرة الثوم، بودرة الزنجبيل، هدول كلهم بدنا نعمل فيهم زيوت. جرجير كمان بودرة بتجي. هيدول بذور عنب، بدنا نعمل زيت بذور العنب، لأنه زيت بذور العنب إذا بدنا ناخده من عند العطار سعره شوي غالي. هيدي قرفة، كمان رح نعمل زيت القرفة. وهيدي جبت حنة، بس ما رح نعمل زيت الحنة، بس هيدي حنة بستعملها بشغلات تانية، حنة خضرة هيدي، اوكي. ولما بتروحوا لعند العطار بدي اعلمكم شغلة، انه انتو جيبوا بس ربع وقية، اوكي. ليكن ربع وقية قد ايه كتير بيكون في الكيس. انا مرة جبت نص وقية وندمت، طلع كيس كبير. فهيدا بكفي، يعني لهيك هيدا مليان، هيدا ربع وقية من الحنة، اوكي. وقرفة، يعني ربع وقية كتير منيحة. وهيدول مشترياتنا لليوم. وهيك بكون خلص الفيديو. هلا بدي صور لكم الشكل النهائي. وهيك وصفاتنا بتصير جاهزة. هيدا زيت بذور البصل، هيك كيف صار لونه اسود دغري. هيدي وصفة كتير حلوة لتطويل الشعر. وفيكن إذا مركز الزيت كتير، نحن عملناه مركز اليوم، فيكن تخلطوا زيت بذور البصل مع أي زيت مفيد للشعر، مثل زيت الخروع أو زيت اللوز. يعني تحطوا مثلا نص كمية زيت البصل ونص كمية زيت اللوز أو الخروع للشعر. وهيدول الزيوت الثلاثة، زيت البصل وزيت الثوم وزيت اللوز، وصفتين كتير فعالين لتطويل الشعر. اللي بحب يطول شعره، صراحة أنا إجاني كتير مسجز على إنه بدنا كمان زيوت تطويل الشعر. وهيدول الوصفتين رائعين جدا عن جد، لازم تجربوهم وتقولوا لي رأيكم. لهون بكون خلص الفيديو. ان شاء الله تكونوا استفدتوا. بليز ما تنسونا باللايك والشير والسبسكرايب تيوصلكم كل شيء جديد، وتفعلوا الجرس اكيد. ميرسي.